الاخوان، نتمنى تكونوا ديما بخير. الموديلات اللي قلنا لكم غادي نجيبوا لكم ديال ال solde، الهوته، الرز دقدق. هانت هانت هانت، غنية عن التعريف. هانت الثمن ديالها 35 درهم. ها انتم الاخوان، الثمن ديالها 35 درهم. اخوان، ملي كنقولوا لكم الانسان يبدا واخا غير ب 1000 درهم راه الخير موجود. هاد الصنيديلات دوزهم سواء غير مع الجيران، صحابك، كذا، يعني تفريشه، تخدم في التفريشه ناضيه، شي غير تفريشه تخدم بها ال top. عندك هذا الموديل ب 35 درهم، عندك هذا الموديل هذا حتى هو ب 35 درهم. هانت ضريبات مستلين، يعني ضريبات شبابيه. هذا الموديل هذا واعر، هذا راه غير solde. هذا الاخوان، هذا راه غير solde. هذا راه ما يمكنش انك ما تبيعش غير مع الدري الحومه، مع صحابك، مع شي لعبه، راه ما يمكنش. هانت هذا 35 درهم، هانت 35 درهم، اللوانات كاملين، النويمرات كاملين، top top. هذا الاخوان، هانت هذا راه غير solde، هذا الثمن ديالها 42 درهم. هانت 42 درهم، داكشي اللب، خدمة top. هانتوما الاخوان، كاين هادي غنية عن التعريف. هادي راه تبارك الله هادي 5 شهور انا كنبيع فيها، الله يعمرها دار، داكشي يا سلام. هادي الاخوان فيها الطبيعة هنايا، هاد الطبيعة هادي راه هي الفيلم علاش طالع، هي الطبيعة هادي. كاين هاد الطبيعة هنا وكاين الطبيعة هنايا. هادي فيها هاد اللوين هذا، وفيها هاد اللوين هذا، وفيها هاد اللوين هذا، وفيها هاد اللون هذا. هات هات، هادي الاخوان صنيديله عاد جات solde ناضي، الثمن ناضي. وكاين واحد الضريبة واحدة اخرى الاخوان معنا، هانت الضريبة ناضيه. كاين هاد الضريبة هادي، هانت اللي ما كيخافش من الله يبيعها ب d'origine. هاد الطبيعه، هاد الطبيعه، وهاد الطبيعه، هانت فيها لوينات ناضيين، فيها هاد اللوين هذا، فيها هاد اللوين هذا، فيها هاد اللوين هذا، وفيها هاد اللوين هذا. هادي شحال نديروا لها زوير هادي؟ هذه خايش من كيبقى يبيعها 40 درهم كيبيعها انا. شحال ندير؟ 30 درهم؟ لا، ما ديرهاش، راه غادي تطيح شوية ال client ديالك كاع. 28. دير لها 28 ماشي مشكل. 28 درهم الاخو، وعندي 28 درهم، داك الشيء ناضي. اللهم شوف لي هادي ديال الكورميطه، هادي انت خدمة نقيه، داك الشيء يا سلام. هادي 30 درهم الاخوان، خدمة نقيه، finition ناضيه. وهادي شوف لي عاوتاني هادي، هادي شحال نديرو لها ديال البواطه هادي؟ ندير لها شي 50 درهم حتى هي. شحال؟ 50 درهم. لا بزاف، لا لا، بزاف بزاف بزاف. شحال شحال نديرو؟ كتهلا في ال client ديالك كاع. لا، داك الشيء ناضي، اللهم بارك. شحال شحال نديرو نمشي اش دير؟ 45 على حساب هاد المرة. سير الله يسخر. وهادي؟ 45 درهم. هذيك عرفتش غدير؟ هذيك ناقصه عليها 5 درهم، ماشي مشكل. 40 درهم. 40 درهم، الله سير. يسخر. وهادي؟ هذه حسبوها هي 40 درهم، ماشي مشكل، ما نقولش سير. 45 حتى هي. ها انت الاخوان، ضرب بواطه الاخوان كيمشي، ضرب بواطه كيمشي. ها انت، اجي معايا عاوتاني نزيد نكمل لك هنايا. ها انت شوف معايا، كاين هادي الاخوان، ها انت كاينه الضريبة هادي في هذا اللون هذا، وفي هذا اللوين هذا، وفي هذا اللوين هذا. شحال الثمن ديال هادو؟ الثمن ديالهم ناضي، اللهم بارك، الثمن ديالهم 30 درهم. هادي راه من 40 ل 44، 30 درهم. ها انت شوف معايا هادي الكوتشي، هادي شحال ندوزوها هادي؟ هذه كنا كنبيعوها الاخوان في العام 40 درهم، تبارك الله هذا العام غنطيحوا فيها تقريبا النص. هادي بشحال نديرو لها؟ نديروا لها هذه غير 28 درهم الاخوان. ها هي 28 درهم. راه فيها جميع اللوينات الاخوان ديالها. هات شوف لي هاد داك الشيء ناضي. هادي عاوتاني الاخوان، هادي 32 درهم، هادي داك الشيء يا سلام. ولكن ها انت، هادي هي الافاتير ديالهم. هادي كارطون فيها 24، هادي كارطون فيها 24. قول لهم الثمن عماد هو الاول. الثمن شحال نديرو؟ 30 درهم. لا لا، حشومه عماد، شوف. 20 درهم. دابا الناس عماد دابا باش كيجيو عندك بحيث عارفين عندك ثمن مزيان، والناس يلاه بداو، فهمتيني، براس المال قليل، راك عارف، يعني ثمن غير سلك معاهم. شحال نديرو لها؟ ندير لها اش غدير؟ شوف، ما كاين لا 30 درهم، ما كاين لا 25، لا تلعب. هاد الاخوان ديال على حساب الثمن ديالي الاخوان هادي ندير لها 15 درهم، ولكن 15 ثمن درهم. 15، شوف الثمن فيها هذاك. العدد. انا كنتحمل المسؤولية ديالها. فيها الاخوان العدد. شو الاخوان، اللي بغيتو العدد، الكمية اللي بغيتو راه كاينه. كتجي الاخوان كارطون فيه 24 حبه، اللي بغى، اللي ما كيقدش الاخوان على عدد كبير في الجمله. داك الشيء. شو بلا ما نهضروا معكم الاخوان، 15 درهم فقط. ناضي، خدمة نقيه. راه السلعة كلها موجوده، اللهم بارك الاخوان. هات. quantité، اللوينات، كلشي، النويمرات كما الا كانوا. جيتي لعندي المحل وما لقيتيش الثمن اللي كنقول لك، قول لي بغيتي في ال commentaire، قول اي حاجه. المعاملة معاملة حسنه، اثمنه خياليه. خوكم هرماز الزيرو كاب، ديما الرزق دقدق. تحياتي لكم كاملين. ماشي الرزق دقدق كنضر شي واحد الاخوان، لا. كنحاولوا اننا نجيبوا لكم شي حاجة ثمن مزيان، راه ما يمكنش انا نبيع بالقطيه، فهمتي؟ غير هي اننا كنقنعوا بواحد الثمن مزيان. وتحياتي لكم كاملين عند خوكم هرماس 04، وشكرا لكم على المساندة ديالكم في التعاليق والكلام ديالكم مزيان في التعاليق، وما تنساوش ديروا شي commentaire زوين وشي تعليق زوين. تحياتي لكم كاملين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.